nvda اصدار 2021.1 موجود دلوقتي. تعالى بينا نشوفه الاول، اوريك ازاي تقدر تحدث له ونشوف ايه كل المميزات الجديده اللي فيه. يلا بينا. السلام عليكم شباب، ايه الاخبار؟ فيديو انا احمد سامي. السلام عليكم يا شباب، ايه الاخبار؟ فيديو جديد. انا احمد سامي، وجرت العاده هنا على القناه ان احنا نستعرض نسخه nvda اول لما تنزل، ونكون اول ناس نستعرضها واوريكم الانطباع الاول عنها، وكمان نشوف كل المميزات الجديده اللي فيها. فده اللي احنا هنعمله النهارده. في الاول ازاي تقدر تحدث، دي برضه حاجه لازم اشرحها لك. قائمه nvda insert وان، وتدخل على help او المساعده، وتضغط على check for update او البحث عن التحديثات. انتر. nvda version 2021.1 is available. Download update alt plus B. داونلود ابديت. Please donate. We need your help in order to continue. هنا بيقول لك بليز دونيت، يعني لو سمحت تتبرع لو تقدر، لان طبعا nvda مشروع مجاني وقايم على التبرعات يعني. فلو تقدر يا ريت، يبقى ده افضل مكان تقدر انت تتبرع له يعني، من حتى المؤسسات الخيريه، لانك فعليا كده هتفيد مكفوفين العالم كله. Not now alt plus N. فانا هقول له دلوقتي نوت ناو، لكن لو الموضوع متاح بالنسبه Donate alt plus لك B. قول له Not دونيت. now alt plus N. Downloading update connecting. Cancel. هنا داونلودنج ابديت كونكتنج، بيتصل اهو وبيحمل الملف زي ما انت سامع. كالعادة يعني الملف مش هتلاقيه مثلا كبير، يعني هو برضو 17 ميجا كالعادة، او حاجة في الليفل ده، يعني 17 ميجا 20 ميجا، يعني الليفل بتاع nvda الطبيعي. هو خلاص اهو عدى النص. انا بس بوريك البروسيس او ازاي تقدر تحدث برضو في الفيديو، عشان في ناس كمان بتبقى مش عارفة الموضوع ده. لو انت عارف الموضوع ده فانا بعتذر لك طبعا، لكن يعني في ناس فعلا ما بتكونش عارفة الموضوع، او الموضوع بيبقى ملخبطها شوية. طبعا لو انت عايز تتحكم في التحديثات شوية، ممكن انت تختار في اضافة ل nvda بتتحكم في التحديثات، سواء المين شانل او البيتا شانل او اي حاجة. فتقدر ان انت تختار قناة التحديثات اللي انت هتحدث لها، وكل اللي انت محتاج تعرفه عن الموضوع. في فيديو هعمله مخصص عن الموضوع في قائمة تشغيل nvda، تقدر ان انت تلاقيه. تمام كده هو خلص nvda version 2020. اهو. nvda update. Review add-ons. Alt plus R. هنا بيقول لك ايه، بص بقى. nvda version 2021.1 is ready to be installed. However, your nvda configuration contains add-ons that are incompatible with this version of nvda. These add-ons will be disabled after installation. If you rely on these add-ons, please review the list to decide whether to continue with the installation. هنا بيقول لك ان في شويه اضافات هيحصل لها مشكله، هتعطل يعني مع النسخه دي من nvda. تمام. فبيقول لك والله شوف الاضافات دي انت محتاجها ولا، يعني شوف مثلا هتقدر ان انت تكمل يعني هتحدث ولا مش هتحدث باختصار. Review add-ons. Alt plus R. فانا هقول له ريفيو ادونز. Incompatible add-ons. هنا بيقول لك ايه اللي مش متوافق. Acapella TTS voices. Acapella TTS voices for nvda engines. 1.6.2. An updated version of this add-on is required. The minimum supported API version is now 2021.1. هنا بيقول لك ايه اضافات عندك. اكابيلا. Acapella TTS voices for nvda HQ voice Layla 1.6 and audio themes 6.0. An updated version of this add-on is required. Clip speak. Console toolkit. No beep speech mode. Plays a sound bit. Remote support. Report passwords. Speech history review. Translate. فزي ما انت شايف معظم الاضافات اصلا مش compatible مع النسخه دي. تمام. يعني اضافات كتير جدا عامله مشكله مع النسخه دي من nvda دلوقتي، ومش راضيه ان هي تشتغل معاه. Review add-ons. Alt plus. Postpone update alt. I understand that these incompatible add-ons will be disabled not checked. فلو انت عايز تابديت هتعلم صح هنا، Review add. Install update alt plus I. وهتقول له ايه انستول ابديت. تمام. Postpone update alt plus P. I understand that these incompatible add-ons will. لكن انا في حالتي طبعا مش هقول له انستول ابديت دلوقتي، Desktop. لان طبعا اضافات كتير عامله المشكله. وهروح للموقع الرسمي احمل النسخه نفسها ونجربها سوا ونشوف ايه الجديد اللي فيها. فزي ما انت شايف انا هدخل في كروم عادي اهوت بتاع البساطه يعني، عشان برضه تبقى عارف. هتلاقيني سايب لك الرابط ده في الوصف بتاع الفيديو. Search. nvda space. داونلود nvda. Download nvda. هيدخلك على الويب سايت بتاعهم. Download and experience nvda today. NV access. Download and experience nvda today. NV access https://www.nvaccess.org. download. NV access. طبعا اللي احنا متاكدين Download. منه بالنسبه للبرامج اللي مش متوافقه ان هينزل التحديثات دي. هو الموضوع بس لها علاقه بالمينيمم ريكوايرمنتس، مش ملوش علاقه بحاجه في الكود يعني. فانا متاكد ان الديفلوبرز نفسهم هيطوروا النقطه دي او هيحلوا المشكله دي بشكل سريع جدا. Need support with your download. Get add-ons to enhance nvda. فخلينا Learn more نطلع about NV هنا access. فوق. While downloading
Cover image for. While downloading NVDA, take your skills to the next level with the NVDA Productivity Bundle. Download. قول له هنا داونلود اهو. Download file. Start download. 90% NVDA 2021. طبعا انا مش هقعدك تشوف البروجرس بار كمان مره. 10% NVDA اهو. hide details. Space. Pressed. HTTPS. مع ان كده هو بيحمل بسرعه، لكن انا هوقف الفيديو وارجع لك تاني لما يخلص. اوكي، هو كده الداونلود خلص. Open. نقول له اوبن. Open. Taskbar. انا طبعا ما عملتش التشيك في الام في دي اي، لكن انا متاكد ان كل اللي محتاجين ان هم يحدثوا حاجه في المانيفست بس يعني، فغالبا قريب جدا Please wait while site is loading. كل الموضوع ايه يشتغل بشكل كويس قريب جدا بالنسبه للاضافات. لكن برضه هوريك تعمل منها نسخه محموله ازاي دلوقتي عشان نقدر نجربها سوا ونشوف مميزاتها ونشوف هل تستحق طبعا ولا لا. Loading NVDA. Please wait. NVDA launcher. Information about how the exceptions are outlined. I agree. Check. Install NV. Create portable. Create portable copy. Portable. Browse. Button. Browse. خلينا نحطها على الديسكتوب. $win. Items view list. Items. OneDrive. Ahmed set. This PC. Item D. Desktop. New folder. NVDA. nvda under 2021 v1 underscore dot 1 item select folder. Create. Start the new portable copy after creation. Checkbox not checked. Alt plus space. Continue button. Alt plus C. Creating portable copy dialog. Please wait while create success. بس هي كده خلاص عملت portable copy. Desktop. Success. اوكي. Loading NVDA. Most commands for control. Well, use caps lock as an NVDA. Show this dialog. OK button. اوكي. NVDA usage. Yes. Yes but yes. Desktop lit. بس كده هي دي الخطوات الاساسيه. طبعا في حالتي انا مش هطيق الصوت ده في الاستخدام، فكنترول شيفت وفي change voice. Cortana. وغير الصوت لكورتانا. طبعا انا شرحت لك قبل كده ازاي نقدر نستخدم صوت كورتانا مع الام في دي اي في فيديو، فمش هنعيد الموضوع ده تاني بس عشان تبقى فاهم. فخلينا نشوف ايه الحاجات الجديده. Reload. Run. Install and revert to saved. Reset config. Revert to desktop. Help. User commands. What's new and هندخل على desktop help list. ونختار واتس نيو. Microsoft Edge. هنا بيقول لي تفتحها List. بايه؟ List. Microsoft Edge. List. Google. Always use the space. Check. OK. طبعا انا في حالتي كروم يعني. What's new in NVDA Google Chrome. What's new in NVDA. Heading Level 2 2021.1. يلا. This release includes optional experimental support for UIA in Excel and Chromium browsers. There are fixes for several languages, and for accessing links in Braille. There are updates to Unicode. طيب حاجة بس الأول عشان ما نتلخبطش. This release includes optional experimental support for UIA in Excel and Chromium browsers. There. هنا دي حاجة لها علاقة بالواجهات اللي هو اليو اي اي، ده حاجة جديدة في الواجهات، فهي اتحسنت في اكسل وفي الكروميوم، الحاجات اللي مبنية على كروميوم. يعني ايه الحاجات اللي مبنية على كروميوم؟ مش يعني جوجل كروم على فكرة. هو جوجل كروم لكن مش جوجل كروم لوحده، يعني جوجل كروم وإيدج وبريف وماسنجر فور ديسكتوب وواتساب وكل الحاجات اللي هي ويب اب ومبنيه على الكترون جي اس. تمام، فدي الفكره يعني اللي هي باختصار ويب ابس، يعني عشان بس ايه ابقى وفرتها عليك. اي ويب اب Are fixes for وفي عندهم شويه تصليحات لبعض are اللغات. fixes for several languages and for accessing links in Braille. 2. Up to Unicode CLDR are fixes for to update are there Braille. في هنا بيقول لك Are fixes for several languages and for عدلوا شويه او حطوا تصليحات شويه لبعض اللغات، وكمان لطريقه الوصول للروابط في اللي هي البرايل، في البرايل سنس او الاجهزه اللي من النوع ده، البرايل نوت والحاجات اللي من النوع ده يعني. CLDR mathematical are fixes for several CLDR mathematical symbols and LibLewis, as well as many bug fixes and improvements, including in. هنا بيقول لك ان مش عارف السي الار ديت وحاجه لها علاقه بالماث يعني او الرياضيات وكده، وفي حاجات كتير صلحوها. Office, Visual Studio, and several languages.
هنا بيقول لك ان التصليحات في الاوفيس وفي الفيجوال ستوديو وفي لغات كمان. Note. لو سمحت لاحظ. List with 2 items bullet. This release breaks compatibility with existing add-ons. بيقول لك خلي بالك ان الريليز ده او الاصدار ده من nvda بيكسر التوافقيه مع مع اضافات كتير. ماشي، شكرا يا معلم. Bullet. This release also drops support for Adobe Flash. الحمد لله. بيقول لك ان السبورت ده خلاص او الاصدار ده شال الدعم عن ادوبي فلاش، وده طبعا منطقي جدا لان ادوبي فلاش خلاص. مين فاكره اساسا. Out of list heading level 3 new features. الحاجات الجديده بقى. List with 5 items bullet. Early support for UIA with Chromium-based browsers, such as Edge. Link number 12025. هنا طبعا بيقول لك انه early support، يعني لسه بدايه او يعني ايه، لسه دعم مبدئي جدا للموضوع. انا لسه شرحه لك فوق اللي هو الدعم بتاع كروميوم. Bullet. Optional experimental support for Microsoft Excel via UI automation. Only recommended for Microsoft Excel build 16.0.13522.10000 or higher. Link number 12210. هنا بيقول لك دعم للاكسل، يعني الدعم اللي موجود دلوقتي هيبقى لليو اي في الاكسل والانيميشن اللي كان موجود في الاكسل بشكل معين. هو كان موجود في NVDA اصلا على فكره من الاصدارات اللي فاتت، لكن كان في ادفانسد ومقفول عليها. هي الفكره في كده، وبصراحه كانت تجربه مش كويسه، يعني تجربه فعليا كانت بتبوظ النوافذ بتاعه الكونسول، فكان الموضوع غريب قوي بصراحه. فاتمنى الموضوع يكون اتحسن. Bullet. Easier navigation of output in NVDA Python console. Link number 9007. اللينك ده يا جدعان اللينك بتاع الحاجه على الجيت هاب عشان لو حد عايز يدوس عليها يعني ويروح يشوف. هنا بيقول لك easier navigation او support في ال NVDA console. الكونسول بتاع NVDA اللي انت بتكتب فيه بايثون ده بقى فيه دعم افضل. طبعا انا شايف ان هي ميزه ملهاش لازمه بصراحه، لان انت ليه عامل ده؟ يعني اوريدي في حد هيسيب فيجوال ستوديو كود ويكتب بايثون عندك؟ List with 2 items white bullet alt plus up slash down jumps to the previous slash next output result. Add shift for selecting. طيب الالت وسهم لفوق وسهم لتحت بيقلل لك ما بين النتائج، وشيفت بتحدد. White bullet control plus L clears the output pane. كنترول بلس ال بيكلير الاوتبوت بين او النافذه، بيخليها يعني تفضى، بيفضي النافذه يعني، بدل ما تضطر انت تكتب كلير وعلامه القوسين، يعني هو بيعملها لك لوحده. Out of list bullet. NVDA now reports the categories assigned to an appointment in Microsoft Outlook, if any. Link number 11598. هنا بيتكلم عن الكاتيجوري نفسها. لو انت في اي مجموعه انت عاملها على الاوتلوك، فهو دلوقتي NVDA بيقول لك عليها، يعني بيقدر يعرف ان الرساله دي او الايميل او الحاجه ديت مرتبطه بمجموعه ايه. Bullet support for the Sika Note Taker Braille display from Nippon Telesoft. Link number 11,000. هنا طبعا Support for the Sika Note Taker. بيقول لك سبورت في السيكا نوت تيكر، ودي واضح ان هي حاجه من الحاجات البرايل، يعني Braille from هي برايل ديسبلاي. Nippon Telesoft. هي من نيبون تيليسوفت. طبعا انا ما عنديش فكره عن الموضوع ده، انا شفت الجهاز ده مره واحده Left parent bullet. وما عجبنيش صراحه. فتمام، انا بتكلم على فكره البرايل ديسبلاي في حد ذاتها يعني. Out of list heading level 3 changes. التغييرات. List with 13 items bullet. In browse mode, controls can now be activated with Braille cursor rooting on their descriptor. طيب في البراوز مود بيقول لك ان دلوقتي بقيت تقدر تحدد الكنترولز، يعني لو انت عامل براوز مود على شاشه معينه فتقدر بالبرايل اللي انت تحدد او تدوس على زرار مثلا، تختار لينك، حاجه من الحاجات دي في الصفحه اللي انت فاتحها. i.e. LNK for a link. This is especially useful for activating e.g. check link number 7447. Bullet. NVDA now prevents the user from performing Windows 10 OCR if screen curtain is enabled. Link number 11900. NVDA بقى يمنعك ان انت تقدر تعمل OCR لو السكرين كيرتن معموله. السكرين كيرتن اللي هي ايه؟ بتاعه تعتيم الشاشه. لو الشاشه متعتمه انت ما تقدرش تعمل OCR. بصراحه يعني مش عارف، او ممكن حد يعملها. بس تمام. Bullet. Updated Unicode Common Locale Data Repository CLDR to 39.0. Link number 11943.
حدثوا الجدول بتاع البريل يونيكود. ده ايه فايدته، او قصدي بتاع اليونيكود نفسه. ده ايه فايدته؟ فايدته كبيره جدا، لان اليونيكود ده اللي فيه الحروف كلها والايموجيز وكل الحاجات دي. فلما يتحدث معناه ان NVDA هيعمل ريبورت للحاجات دي بشكل افضل يعني. انا عن نفسي ضايف كاستم يونيكود NVDA نفسه عشان بعض الحاجات في البرمجه، لكن دي خطوه كويسه منهم. Bullet added more mathematical symbols to the symbols dictionary. Link number طيب بيقول لك عملوا mathematical symbols جديده، يعني اللي هي حاجات حسابيه جديده او اشارات حسابيه جديده برضه للقاموس. Bullet the user guide, changes file, and key commands listing now have a refreshed appearance. Link number 12. غيروا الشكل بتاع اليوزر جايد بتاعت NVDA. Bullet unsupported now reported when attempting to toggle screen layout in applications that do not. لما بتغير السكرين لاي اوت او اسلوب الشاشه يعني في التطبيقات اللي مش بتدعم، بيقول لك ان هي والله يا باشا دي ما بتدعمش. Support it, such as Microsoft Word. Link number. زي وورد طبعا. Bullet attempt to cancel speech for expired focus events option in the advanced settings panel now. بص دي عايز اشرحها لك بالراحه. Bullet attempt to cancel speech for expired focus events option in the advanced. ايه الايفنت او ايه اللي هو بيتكلم فيه؟ بص باختصار عشان ما نخش في حاجات تقنيه كتير. لما بيكون في رساله او اشعار جه من فتره، حاجه معينه جت بقالها كتير والحاجه دي عدت عليها، يعني نفترض مثلا دلوقتي السيستم بعت رساله، نص اللعبه بعتت نص مثلا اي حاجه، والنص ده بقاله كتير، يعني النص ده مثلا ايه اتبعت بقاله حوالي 7 ثواني، بس النص ده مش مهم قوي، فما تقراليش النص بعدها ب7 ثواني. انت خلاص مثلا ما جبتوش في اول 3 ثواني، عدي دي تفصيله ما بقتش مهمه فعديها خلاص. فدلوقتي بتقدر تظبطها في الاعدادات. Enabled by default. Link number. List with 2 items white bullet. This behavior can be disabled by setting this option to no. طبعا بيقول لك ازاي تقدر تعدلها في الاعدادات يعني. Out. زي ما انت شايف حتى بيعمل لاج عظيم ما شاء الله. White bullet. This behavior. White bullet web. The speech. The speech. White bullet web applications. e.ggmail. No longer speak outdated information when moving focus rapidly. هنا بيقول لك في الويب اب يعني عشان برضه ما نخشش في حاجات تقنيه قوي، ما بيقراش رسائل قديمه، يعني بيقدر انه يحدث ايه الحاجات اللي ممكن تتقري. الويب اب زي ما قلت قبل كده ماسنجر فور ديسكتوب، واتساب، او ماسنجر فور ديسكتوب مش ويب اب دلوقتي يعني، لو انت بتحمله من الستور، بس واتساب هو الويب اب، دو مثلا الحاجات اللي من النوع ده يعني، فالموضوع ده اتحل فيها. Out of list bullet updated LibLewis Braille translator to link 3.17.0. Link number 12,000. اللي هي الجدول بتاع برايل. List with 1 items white bullet new Braille tables. Belarusian literary Braille, Belarusian computer Braille, Urdu grade 1, Urdu. طيب البلغاريزيوم اللي هي قالت عليه ده والاردو، الاثنين دول اللغتين اللي اتضافوا. Grade 2. Out of list bullet support for Adobe Flash content has been removed from NVDA due to the use of Flash being actively بس خلاص قلنا دي. discouraged by Adobe. Bullet NVDA will exit even with Windows still open. The exit process now closes all NVDA windows and dialogues. Link number. هنا بيقول لك الاكزit بتاع NVDA مهما كان، لا يعني دلوقتي لو انت عملت اكزit ل NVDA وانت السيتنج عندك مفتوحه او اي حاجه، هو بقى يعمل اكزit او بيقفل اوتوماتيك لوحده، تمام؟ مهما كان عدد النوافذ اللي مفتوحه او حاجه زي كده بتحصل يعني. دي برضه ميزه معقوله بصراحه. لو هو ساعات بكون فاتح نوافذ انا نفسي مش واخد بالي ان النافذه دي مفتوحه او حاجه، فاجي اعمل اكزit يقول لي انت فاتح الاعدادات، انت فاتح حاجه. Bullet the speech viewer can now be closed with Alt plus F4 and has a standard close button for easier. الحمد لله. يعني السبيتش فيور او عرض النطق دي عباره عن نافذه في NVDA كده بتعرض لك النطق اللي البرنامج بيقوله، كل حرف البرنامج بيقوله، بس المشكله فيها الاساسيه ان هي ما كانتش بتتقفل، وكنت بضطر اعمل لها اند بروسيس، والاند بروسيس بتاعها كان بيند البروسيس بتاعت NVDA كلها وموال يعني. فدلوقتي الحمد لله ابدعوا الحمد لله وضافوا لها الت اف 4 بقت تقفلها، وبقى في زرار بيقفلها. شوف بقى حكمه ربك يا مؤمن، بقى في زرار دلوقتي تدوس عليه يروح قافلها غيره. Interaction with users of pointing devices. Link number 12. Bullet the Braille viewer now. Devices. Link number 12. Bullet in the elements list dialog. The accelerator key on the activate button has been removed in
Some locales to avoid collision with an element type radio button طبعا انا هعدي الجزء ده لان انا زي ما قلت لك انا مش فاهم في البريل نوت والحاجات دي، فانت ممكن تقراها مع is نفسك. still the elements listed out of list heading level 3 bug fixes. الباج فيكسز او الحاجات اللي اتصلحت. List with 24 items bullet. The list of messages in Outlook 2010 is once again readable. Link number هنا بيقول 12,000. لك ان الرسائل اللي في تطبيق الاوتلوك 2010 بقت تتقري تاني، كانت ما بتتقريش، دلوقتي بقت تتقري تاني. Bullet in terminal programs on Windows 10 version 1607 and later, when inserting or deleting characters. In the middle of a line, the characters to the right of the caret are no longer read out. Link هنا number بيقول 3. لك ان انت لو في التيرمينال على الويندوز او فاتح السي ام دي او الباور شيل او الويندوز تيرمينال او اي حاجه في الاصدار ده من ويندوز 10، يعني ما بقت لو بتشيل حرف من النص او بتعدل حاجه ما بقاش يقرا لك السطر كله. طبعا الموضوع ده اوريدي متعالج قبل كده بكونسول تول كيت. List with one items white bullet. This experimental fix must be manually enabled in NVDA's advanced settings panel by changing the diff algorithm to diff match patch. طبعا ده بيقول لك ان انت عشان تفعله لازم تدخل في الام في دي اي في الادفانس سيتنج وتعلم صح على الاختيار ده، وبتلاقي الديف الجوريزم للديف ماتش فبتعلم عليها صح. Out of list bullet in MS Outlook, inappropriate distance reporting when shift plus tabbing from the message body to the قلناها. subject field. Bullet in the Python console, inserting a tab for indentation at the beginning of a non-empty input line and performing tab completion in the middle of an input line are now supported. Link number. يعني بصراحة هو ما كانش سبورتد، التاب بقت بتسبورت دلوقتي يا جماعه في الكونسول بتاع ام في دي اي لو انت بتكتب بايثون. Bullet formatting information. وبالمره بما اننا هنا لو بتكتب بايثون بالموضوع ده يبقى بجد حرام عليك نفسك، سواء بتكتب بكده او بتكتب بالنوت باد او حتى بتستخدم النوت باد بلس بلس. ربنا سهل لنا الحياه وبقى في اشياء اسمها فيجوال ستوديو كود، يعني الواحد ما بيستغناش عنه تقريبا. فممكن تستخدم فيجوال ستوديو كود، استخدم باي تشارم، حاجه من الحاجات الحلوه دي. لو انت بالذات مع ام في دي اي 2019.3 فيما اعلى استخدم باي تشارم هيبقى كويس جدا. يعني لو قبلها استخدم فيجوال ستوديو كود. هو طبعا استخدم فيجوال ستوديو كود في كل حاجه، لكن التوافقيه ظهرت مع الباي تشارم من 2019.3 فيما اعلى. تمام. When screen layout is turned off. Link number 12. Bullet. It is now possible to read comments in MS Word with UIA enabled. Link. Bullet performance when interacting with Visual Studio has been improved. طيب هنا بيقول لك التوافقيه مع فيجوال ستوديو عليت اكتر، بقيت تقدر تقرا الكومنتس بالواجهه الجديده في الوورد برضو. Bullet fix graphical bugs such as missing elements when using NVDA with a right to left layout. Link. هنا بيقول لك حل مشكله لو انت مثلا معاك ام في دي اي وعامل رايت تو ليفت لو انت باللغه العربيه. عشان كده انا ما كنتش بحب استخدم اللغه العربيه ولا زلت طبعا مع اي قارئ شاشه، فكانت الاتجاهات بتبوظ شويه في ازرار ما بتتقريش، ما بتلاقيهاش اصلا في الواجهه. يعني ما ام في دي ما بيعرفش يعمل لها ريبورت صح، لكن قالوا ان الموضوع ده اتحل. Bullet respect the GUI layout direction based on the NVDA language, not the system locale. هنا بيقول لك دلوقتي ام في دي اي بقى ياخد باله من الاتجاه بتاعه الحاجه، يعني على حسب لغه ام في دي اي مش على حسب السيستم لوكال. ولو انا فاهم صح دي حاجه وحشه. List with one items white bullet known issue for right to left languages, the right border of groupings clips with labels/controls. Link number. برضو Out of list bullet. The Python locale is set to match the language selected in preferences consistently, and will occur when using the default language. ملوش اي لازمه. Bullet text info. Get text in chunks no longer freezes when called on rich edit controls such as the NVDA log. برضو ملوش Viewer. لازمه. Bullet. It is once again possible to use NVDA in languages containing underscores in the locale name such as C8. Bullet in WordPad. Configuration of superscript/subscript reporting works as expected. Link number 12,002. السوبرسكريبت والسبسكريبت اللي هم الخطوط، يعني لو هتحط مش عارف اسمها ايه بالعربي السوبرسكريبت والسبسكريبت بصراحه. انا فاهمها بس مش عارف اوصلها لك. يعني لا السطر اللي فوق واللي بيبقى لتحت، يعني مش بيطلع سطر على نفس السطر. عارف لما تكون بتكتب 2 أس 4 أس 45 مثلا، حاجه كده. Bullet NVDA no longer fails to announce the newly focused content on a web page if the old focus disappears and is replaced by the new focus in. ام في دي اي زمان كان بيعمل مشكله وحلها دلوقتي. لو انت بتقلب في صفحه والصفحه دي اتغير فيها عنصر معين، ان في زرار اتشال مثلا، فالزرار ده اتشال من الصفحه وجي بداله حاجه،
فاهم؟ هديك مثال. في بعض مواقع التحميل لما بتيجي تحمل ملف معين بيعد 5 4 3 2 1 وبيبقى بدل الواحد ده خلاص بقى في باراجراف مكانها او تكست كده بيقول لك ايه كليك هير تو داونلود. ام في دي ساعات كان بيتغابى في الموضوع ده وما بيفهموش صح، فدلوقتي هم حلوا الموضوع ده. يعني كان بيرجع برضه بيحاول يقرا اخر رقم كان واقف عليه. Bullet strike through, superscript, and subscript formatting for entire Excel cells are now reported if. طيب هنا برضه نفس الموضوع، السوبر سكريبت والسبسكريبت والثرو اللي هو الخط اللي في النص. عارف لما يكون في كلمه وانت عملت لها خط كده بالعرض على السطر كله، هي كده. فبيقول لك ان هي لو في قناه الاكسل بقى هتعمل لها ريبورت دلوقتي. The corresponding option is enabled. Bullet fixed copying config during installation from a portable copy when default destination config. اخيرا ميزه عليها القيمه. الفكره كلها الميزه دي بيقول لك الكوبي كونفيج، يعني الفايل بتاع الكونفيجريشن نفسه دلوقتي بقى ايه مظبوط. يعني ايه هوصلها لك بشكل سهل. لو انت عندك نسخه محموله ودلوقتي بتثبتها، كان ساعات بيحصل حاجات كتير ان ما بياخدش الاعدادات بتاعت النسخه المحموله، مش دايما كان بياخدها. فدلوقتي حلوا المشكله دي. Directory is Bullet fixed incorrect announcement of some letters with accents or diacritic when say cap before. طيب هنا بيقول لك صلح نطق بعض اللغات لانه كان بينطق حروف غلط لو انت حاطط قبلها كلمه كاب مثلا، فكاب ال كاب واي كده. لو الحرف ده كده. Capitals option is checked. Bullet fixed the pitch change failure in SAPI for speech synthesizer. 4. طب ليه مش 5؟ Bullet the NV. طيب بيقول لك ان البيتش اتحل، مشكله البيتش او حته الصوت اتحلت في السي بي 4. Bullet the NVDA installer now also honors the minimal command line parameter and does not play the startup sound, following the same documented behavior as an installed or portable copy NVDA. برضو بيقللوا حاجات كتير من NVDA وما بقاش ينطق الجرس اللي بيبدأ بيه ده. Executable. Link number 12. Bullet in MS Word or Outlook. The table quick navigation key can now jump to layout table if include. لو انت معلم على اللي اوت تيبل او انكلود بالعربي اسمها ايه؟ تضمين الجداول. لو انت معلم عليها هتقدر دلوقتي بالتاب تقلب في الجدول عادي، يعني في المايكروسوفت وورد كنت بتقلب فيها بالاسهم زمان. Layout table. Bullet NVDA will no longer announce up arrow up arrow up arrow for emojis in particular languages. Link number طيب 11009. هنا في بعض اللغات كان NVDA لما بيجي يقرا الايموجيز بيقعد اب ايرو اب ايرو اب ايرو سهم لفوق سهم لفوق سهم لفوق كده. دلوقتي حلوا الموضوع ده يعني اكيد طبعا باليونيكود الجديد. Bullet Speak now supports Cantonese and Mandarin again. Link number طبعا انا مش عارف ايه 10408. الكاندونيز او المانجنولون اللي هي قالت عليه ده، بس هو يعني السبيتش او النطق بقى يعمل لهم سبورت. واضح ان دول لغتين يعني. Bullet in the new Chromium-based Microsoft Edge, text fields such as the address bar are now announced. هنا دلوقتي بقى الكروميوم او الحاجات اللي فيها كروميوم زي الادرس بار والحاجات دي اي تكست فيل بقى يقول لك عليه When empty. Bullet fix لو هي Seeka فاضيه طبعا. Bullet fix Seeka Braille driver. Out of list صلحوا السيك بريل out درايفر. of list heading level 3 changes for developers. طبعا changes for developer انا مش هقراها دلوقتي لان اوريدي الفيديو بيطول مننا وكده يعني. عايز بس اديلك شويه حاجات قبل ما نقفل الفيديو. بالنسبه لرايي في النسخه دي انا مش سعيد بصراحه بالاصدار ده من NVDA. ليه بقى؟ مفيش اضافات عظيمه جدا يعني، رغم ان الاصدار اتاخر جدا. احنا دلوقتي في النهارده كام؟ استنى، النهارده كام في الشهر؟ 7:09 p.m. Monday, July 12th, 2021. ماشي، احنا في جولاي 12، يعني احنا في شهر جولاي والنهارده 11. فتخيل لما يقعدوا عشان يطلعوا لك اصدار 2021.1 كل ده وفي الاخر ما تلاقيش فيه ميزه عدله توحد ربنا. يعني هل في ميزه ثوريه اقدر اقول لك عليها انك تحدث؟ لا. التحديث سيء، بصراحه تحديث سيء. ماشي، في حاجات كويسه بالنسبه للوورد، في فعليا في ماشي. في حاجات للاكسل، لكن مثلا الدنيا كلها مش وورد باكسل. يعني انت في حاجات كتير انت دلوقتي كاتبها كانت موجوده. يعني دلوقتي هو مثلا الحاجات اللي هي بتاعت كروميوم دي مش جديده 100%، دي كانت موجوده في الاوبشن زي ما قلت لك قبل كده. وهم بيحاولوا ان هم يعني يقولوا ان في جديد. لا، هو فعليا ما فيش جديد. طب ماشي، انت حليت باجز، قول انك حليت باجز. دي نقطه. تاني نقطه، انا متضايق جدا بصراحه من فكره الدروب لبعض الاضافات. تمام. فزي ما انت شايف انا لو عليا انا مش هحدث. يعني انا عن نفسي نسختي الاصليه موجوده في السيستم وانا مش هحدث لها، مش هحدث منها. يعني حتى لو انت ملاحظ الجو ده قلت بتاعه سكر تانا شويه، يعني هو عنده مشكله مع السي بي 5. Recycle bin to
getintalk.com vs. تمام. هي الفكرة في كده. غير كده الجهاز عمل يعني الناطق عمل كراش مرة. طبعا انا مش عايز اقول ان دي مشكلته كاملة برضو، يعني انا بعمل عمليات تقيلة جدا في الخلفية. تمام. انا بانستول فيجوال ستوديو، ده حجمه يعني حاجة وعشرين جيجا، فهو بيعمل انستول في الخلفية دلوقتي وانا بسجل الفيديو. لكن ده برضو مش عذر، يعني انا الفكرة انا مشغلك على رامات اعلى حاجة، فاهم قصدي؟ فالفكرة كلها لا، هو لازال برضو عنده مشكلة واستجابته ابطأ. تمام. فده شيء انا مش مبسوط بيه زي ما قلت. ولحد دلوقتي ما بنصحش قوي ان الناس تحدث النسخة الجديدة. مش وحشة يعني، مش سيئة يعني، مش تحديث من تحديثات مايكروسوفت، لكن برضو مش نسخة NVDA الجديدة اللي احنا بننتظرها. يعني النسخ اللي فاتت اللي فعلا اللي بيكون فيها حاجة ثورية، حاجة جميلة، بقول لك ان انت تسمعها ركز معاها للآخر وهكذا. لكن المرة دي مفيش حاجة فعلا قوي ان هي تشد. طبعا هنشوف المستقبل، وتابع القناة كويس عشان تقدر تعرف امتى هيبقى كويس ان انت تحدث للنسخة دي، امتى هينزل تحديث لاضافات NVDA اللي دلوقتي مش شغالة. تمام. يعني امتى الشركات هتحدث، امتى اكابيلا هتحدث، امتى مثلا ترانسليت او الاوديو ثيمز او الحاجات دي هتحدث الاضافات بتاعتها، فتقدر ان انت تشتغل بيها. تمام. لان زي ما قلت لك ده حتى اضافة الريموت، فده حاجة كبيرة. فتابع القناة عشان اقدر اقول لك، او لما ينزل اي معلومات جديدة عن الاضافة او عن النسخ او عن اي حاجة تخص ال NVDA تقدر ان انت تعرفها. برضو استعراض كل النسخ اللي فاتت لا في قائمة تشغيل NVDA وشرح كامل عن البرنامج. طب لو انت بتستخدم جوز برضو في قائمة تشغيل عنه وشرحين احدث اصدار، واي حاجة جديدة فيه بتيجي بنشرحها. يا ريت تسيب لي رايك في التعليقات على النسخة دي. لو عندك سؤال او اقتراحات برضو سيبه لي في التعليقات. كان معاكم احمد سامي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.